النهارده الروتين بتاعنا جامد جدا، مش هيكون طبخ بس، لا هيكون كمان في فقرة خياطة. اتمنى الفيديو يعجبكم وتشرفوني بالاشتراك وتفعيل الجرس على الكل عشان توصلكم كل فيديوهاتي الجديدة ان شاء الله. بحبكم جدا. معاكم حسناء عبد العزيز. اتمنى طبعا قناتي تعجبكم. طبعا انا عملت بقى طبخت السبانخ، بس طبختها بقى ايه بطريقة جدتي، بجد حلوة قوي قوي. ان شاء الله الفيديو هيعجبكم. وهنا كنت بقصر اسدال، نزلت الاتيليه بقى وقصرت اسدال وكده، وعملت شويه شغل خياطه. هسيب لكم الفيديو بالكامل في اول تعليق مثبت، تقدروا ان شاء الله تشوفوه. والناس اللي مهتمه بالتفصيل والخياطه بس وحابه تتعلم المجال ده بطريقه سهله كده وبسيطه، سواء بقى الموديلات الحريمي او الاطفال او الرجالي، هيكون في فيديوهات مخصصه للخياطه في قناتي التانية اللي هي ست الحسن. هسيب لكم برضو منها فيديو في اول تعليق مثبت. اتمنى ان شاء الله تشوفوا الفيديوهات وباذن الله هتعجبكم. واستنوني ان شاء الله في فيديوهات جديده. مع السلامه.